بسم الله الرحمن الرحيم. هذا نظم المقولات للإمام السجاعي عليه رحمة الله تعالى. قال رحمه الله: إن المقولات لديهم تحصر في العشر وهي عرض وجوهر، فأول له وجود قاما بالغير، والثاني بنفس داما، ما يقبل القسمة بالذات فكم، والكيف غير قابل بها ارتسم. أين حصول الجسم في المكان، متى حصول خص بالأزمان، ونسبة تكررت إضافة نحو أبوة إخال طافة، وضع عروض هيئة بنسبة لجزئه وخارج فأثبتي، وهيئة بما أحاط وانتقل، ملك كثوب أو إهاب اشتمل، أن يفعل التأثير أن ينفعلا، تأثر ما دام كل كملا. والحمد لله رب العالمين.